Hi guys، راح اسوي خبز الشوفان. كوبين شوفان نطحنهم كلش ناعم. هاي دا اطحنهم كلش ناعم. راح اضيف خميرة، ملعقة مال كوب شاي، ملعقتين مال لبن، كوبين مال مي، نفس الكوب اللي قسنا بيه الشوفان نضيف مي، نخلطهم. أضيف ملح، أغطيهم مدة نص ساعة، هيك يصير قوامها. لازم أحتاج زيت الزيتون أدهن بيه شوية طاوة، مو هواية تخلون. طلعت كلش طرية، تقدرون تاكلوها ساندويتش. طبعا هذا خبز مفيد للدايت واللي عندهم سكري، كوليسترول، كل الزين. هاي كمية اللي زادت مع زيت الزيتون، ما استخدمته هواية، كلش قليل.